Arkadaşlar selamun aleyküm. اليوم كيف بدنا نرتب الجملة الفعلية بدنا نتعلم، لأنه كثير عم نشوف الطلاب أستاذ ما بعرف كيف بدي رتبها، أستاذ ما بعرف كيف بدي أحكيها، من وين بدي بلش، هي التي والذي وين بدي أحطها، قبل أن، بعد أن، وما بعرف شو. كل هالأسئلة يا جماعة جوابها هلا بدكم تشوفوها. الجمل اللي على السبورة حنترجم سوا. أنا أريد الذهاب إلى الحديقة التي في أوجلار. يا جماعة إذا جملتك فعلية على الأغلب حتى 90% بدك تترجمها بالعكس، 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 تماما بالعكس، كلمة كلمة بدك تمشي بالعكس. وخلينا نترجم سوا. أنا أريد الذهاب إلى الحديقة التي في أفجلار. أول كلمة يا جماعة بدي ترجمها أفجلار، كتبت أفجلار. بعدين حرف جر في، في أفجلار، في أفجلار دا. ركزوا على الألوان، التي والذي واللتان والذين بالعامية اللي يلي يا جماعة هي إضافة واحدة ki، ki، Avcılardaki، Avcılardaki الحديقة، park، park، إلى الحديقة، parka، الذهاب مصدر هو gitmek، Avcılardaki parka gitmek، أريد يعني istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Avcılardaki parka gitmek istiyorum. الجملة اللي بعدها ذهبنا إلى الجامع بعد أن نخرج من الدرس. الأغلب يمكن بعد أن خرجنا، صح يا جماعة؟ بعد أن خرجنا، خرجنا. على كل حال باللغة التركية لو خرجنا لو أن نخرج بالتركي نفس الشيء حتطلع كترجمة. المهم ترجمة بالعكس يا جماعة، يعني درس، من الدرس، dersten، بعد أن نخرج، الخروج بدنا ناخذ الجذر çık، بعد أن، قاعدة بعد أن، çıktıktan sonra، çıktıktan sonra، cami arkadaşlar biliyorsunuz cami، إلى المسجد، إلى الجامع، إلى حرف جر إلى camiye، ذهبنا، ذهبنا يعني gittik arkadaşlar. والجملة اللي بعده هل يمكن أن تغلق النافذة، النوافذ عفوا، قبل أن تنام؟ كمان ترجمة بالعكس، يعني النوم بدي آخذ مصدر uyu جذر، قبل أن، قاعدة قبل أن، madan önce، نافذة يعني شباك، يعني بالتركي pencere، pencere. النوافذ مجموعة، وال تعريفية مفعول به معرفة، معناها pencereleri، pencereleri. هل يمكن أن تغلق؟ Kapat، kapat. هل يمكن أن تغلق؟ قاعدة هل يمكن، kapatabilir misin؟ Uyumadan önce pencereleri kapatabilir misin? رجعوا من العراق بواسطة الطائرة. ترجمة كمان بالعكس من عند الطائرة. طائرة يعني uçak، uçak. بواسطة الطائرة، uçakla. La أو ل إذا كان آخر حرف صوتي، إلى، ile. إذا تتذكروا قاعدة موجودة بمستوى ثاني. Uçakla Irak بالتركي، Irak. تحياتي لأهل العراق. من العراق، من Irak'tan، Irak'tan. رجعوا فعل الرجوع يا جماعة، dön، döndüler. نقطة. وآخر جمل، آخر جملة، لا نعرف الرجل ذو القميص الأبيض الذي في جانب أبيك. أوف أستاذ وكيف بدي ترجمها؟ طمن، rahat ol. ترجمة كمان بالعكس يعني أبيك جانب في الذي أبيض قميص ذو الرجل لا نعرف. بحياة ربك أستاذ هيك بتحكوا أنتو؟ أي نعم، هي هي لغتنا، هيك بنحكي. فبالنسبة لنا لغتكم هيك، بالنسبة لكم لغتنا هيك، بدنا نتعلمها يعني بدنا نتعلمها. خلينا نترجم. بجانب أبيك، شو يعني جانب أبيك؟ Baban. Babanın yan جانب، yanı مضاف، أن الحماية، بعدين حرف جر في. Babanın yanında. الذي babanın yanındaki. Babanın yanındaki أبيض beyaz. Beyaz قميص يعني gömlek. Gömlek. ذو lı li lu lü. Gömlekli. الرجل، الرجل مفعول به كمان معرفة. Adamı نحن لا نعرف. Bilmiyoruz. أيوة، هي هي يا جماعة ترتيب الجملة الفعلية. مهم إذا أنت متأكد هي جملة فعلية معناها بدك تمشي بالعكس 90%. Görüşürüz.